السلام عليكم احبائي الراحمون، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الاحوال؟ نتمنى من الله تكونوا دائما تامين لامين فرحانين وراحة البال. الله يخلي لكم احبائكم ومن تعزون، وجزاكم الله عنا خير الجزاء، فعلا جزاء الدنيا وجزاء الاخرة. يلا قول لهم yes. Yes. توتا. Yes. نحبكم، قول لهم نحبكم في الله. المرافق الرسمي والمساند الرسمي كرسنا في الرحيل، الزنا في التقدية، الزنا في الدلاح، الزنا ياه توتا خلاص الزنا. سيري بنتي دوري وريهم الدريعية ديالك. شوف الدريعية ديال توتا، شوف. سير يا ولدي سير. هذا محمد، قول السلام عليكم. كي داير؟ شوف فيا هنا كي داير. خليك تما، غير خليك ما تخافش. شافوا الكليبه هنا مع وليداتها مع الجيرة حقها، شفتوا؟ ايوا فعلا. لا الحضر مزيان، الحضر انا كبيرة وراني تنهاد، الحضر مزيان ياك العزيز. ها توتا مالكي تضحكي؟ محمد اش ما زدتيش الكره؟ احنا جالسين الصحيبات. والسلام عليكم هذه العزيزة. السلام عليكم. بلادك، ها؟ بلادك الحبيب، المغرب الحبيب. ما تبقى في ولد حق حيدوش ولا ها؟ في ولد حق حيدوش. ما غاديش تشوفونا مزيان الصحيبات، راه حنا قضية مظلمة. ولد صغير حق حيدوش ولا عيدو وصل العيد بنتي. كانوا دايرين الحواله هنايا في ديك البليصه تما كانوا دايرين، ايوا حيدو. والعيد كبير سالا. هادي راه هاد البليصه حدا اتقدى وداك التساعه كيجيو الناس يجيبوا وليداتهم يتبردوا. الحمد لله على بلادنا، الفقير عايش واللي لاباس عليه عايش. بلادنا تلق رجيلاتك، اجي غير شي بليصه وجلس وجيب لهم اللي قسم الله قرعه الماء. ايوا وانت كورة لوليداتك 2 دراهم ولا 5 دراهم وانت مفجج. كل حسب استطاعته. السعادة ليست بالأموال وبهذا، يعني راحة البال وفي طريق الله. السعادة في الرضا، في الرضا بما قسم الله سبحانه وتعالى. ولا تمدن عينك إلى ما متعنا به غيرك. دائما شوف اللي عندك. قد الآخرون يكون عندهم ربما ماديات، ولكن أنت لا تعلم دواخلهم وأحوالهم. قد تقدر تلقى واحد الإنسان راه عادي مسكين وهذا، ولكن راه سعيد. واش فهمتيني؟ سعيد بداكشي اللي عنده، سعيد. فهمتي؟ السعادة قرار وليست اختيار، يعني أنك تقرر تكون سعيد باللي قسم الله. في النهاية كلنا كناكلو وكنشبعو، سواء كلينا organique ولا كلينا المهم كاين اللي كياكل غير الزبل حاشاكم وكتلقاه en forme عمرو ما مشى للطبيب. كاين اللي كتلقاه خاصو ياكل organique وخاصو ياكل هادي وخاصو هادي، كتلقاه مسكين مريض وفي الطبيب. ها هي حكمة الله، الله سبحانه وتعالى له في خلقه شؤون. خاصنا ما نحسدوش الناس ونتبعوا الناس. هذاك الانسان عنده عطاه الله، نتمناو له ربي يزيدو، وحنا ما عندناش الله يعطينا، ويكون الداخل راضي وقانع. و اش غادي يفيدك لا تمنيت زوال النعمة لهذاك؟ شنو غنستافد انا؟ بالعكس، الا كانوا الناس خلق الله منعمون وفي نعيم ومرتاحين، بالعكس هذاك الشيء لا ينقص. في رزقنا ولا في صحتنا ولا في حياتنا شيء، بالعكس كنحسوا بواحد الراحة ان الناس مرتاحين. ايه والله يهدي ما خلق. وليست العقول متساوية، كاين الناس اللي العقل ديالها سطحي، تفكيرها سطحي، سبحان الله. هادشي ما نقول، والله يلقينا غير مع اللي بحالنا عادي. تقدر تلقى انسان عادي سبحان الله عنده واحد الغنى، واحد الشبع، واحد الرضا، واحد القناعة، واحد لا تقدر. وكاين اللي سبحان الله هذا ممكن تلقى عنده واحد في الداخل ديالو واحد الجوع، عنده تحس به جيعان. تلقى مسكين واحد لا يملك في جيبه إلا قوت يومه وفرحان. وهذا هو واحد النقطة كذلك، علموا إلى عندكم حاولوا ما تبخلوش على وليداتكم، تخلوش عندهم واحد الخصاص، تبقاو معلقين عينيهم مع ديال الناس، بحال اللي ملهوفين، بحال اللي فهمتيني. لا، وليداتكم ما تبخلوش عليهم، باش يكون داك عندهم احساس الشبع والقناعة، وانا داكشي راه عندي، راه ما تبخلوش باللي قدرتو، كلهم حسب استطاعته. انا عندي ما نبخاش على وليداتي، ما عنديش غنقول لهم ما عنديش هاد الساعة، باش ما يجيش شي حد اللي يستدرجهم ديك الاشياء اللي ناقصاهم، ولا يغريهم، ولا فهمتي، ولا يكبروا فيهم ديك العقدة، وحنا كيف عشنا وحنا هذا. وماشي المشكلة كتلقاي بنادم ما عندوش، بنادم عنده ولكن كيبخل على ديك الوليدات. سير لعب مع هاد الوليدات، سير سير، راه ما جابش الكره ديالو، يلا سير سيروا ليه في الوسط، سيروا في الوسط. سيروا للوسط، الوسط. محمد كيتريني. كتريني ها؟ محمد اش كدير العزيز؟ اش كدير؟ كنجري. ها؟ كنجري جري مسائي. جري مسائي، الرياضة المسائية، ها؟ التدريبات. العزيز مالك هيا كرة، لعب مع الدراري، لعب، خليه يلعب معاكم. ها الولد، ها الولد، ها داك الولد، اجي لهنا، اجي خليه يلعب معاكم، لعبوا هنايا. العب ما لعبش ندير. كيلعبوا زيمبومبا باش يشوفوا ديك الساعة الفارغ. ياكي انت ما غتلعبيش الحبيبة؟ هلعب مع مين؟ ها؟ هلعب مع مين؟ ما كاينش بنيتات. اجي نلعبوا انا وياك اخوتي. صحيح، ولاش كنلعب؟ ما كناش كنلعبوا حنايا مع بعضياتنا، ما كناش كنلعبوا في الصدر في الدار. انا ما كنتش كنلعب معاكم. نعم نعم. نسيتي؟ كنت كنلعب معاك متفقة. ومحمد جالس مع صاحبته يتعاودوا هو وياه، شتا كيتعاودوا. انتيا كتعاودي معايا؟ انا وياك الزبط الطويل، ياك انا الصديقة. وهل لك من صديقه اصدق من امك؟ لا. لا. لن تجدي صديقه. نعم. صادقة، صدوقه. نعم. منصفة، صادقة العهد والوعد مثل امك. صدقيني، صدقيني. هذا محمد مع صديقه ياكلوا تشيبس ويتعاودوا. اخ رجعي له بحال التونيه اللي شريت لمحمد ديال الحكيميه. رجع خليهم نوريهم كيتعاودوا انتم. قلت له عندي ها هو الحبيب تيتعاود مع راساتو مع صاحبه. صديقتي. نعم. كيف حالك؟ تمام. وكي دايرين وليداتك؟ السلام عليكم متابعينا الكرام. كيف حالكم؟ كيف حالكم؟ وكيف حال الأوس والخزرج؟ أنا وعقيصة، وعقيصة أحيانا تطلع عن حب وأحيانا تطلع عن غضب. ياكي لا، هذا عقيصة، أنا بغيت نفهم شنو معناتها. حتى هي بنتي كتسولني كتقول شنو معناتها عقيصة، أنا براسي والله ما عارفة. لنترك التفسير لأحباء الراحمون. ياك صاحبتي. كنجرو كتقولوا يلا نمشي. مشى. مشى صاحبك. نعم. الغديوه ديالنا بطاطا مقليه، شوفوا لي على عديسه، هانتوما داكشي مغربي حر ياك. قولوا لي باقي ما ذقناش. عديسه بلديه، زعما ديك البصيله مقطعه فيها بلديه هكا طويله، زعما راني شيف، راني انا واخا ماشي شي حادقه، ولكن الطياب ديالي لديود. راه الطياب راه غير تيبغي يكومبليكي ويدير راسو بحال ما عرف شنو كيخترع لنا. هذا راه الطياب يعني ساهل، يعني خاص غير التكنيك وشوية هذا صافي، يعني ساهل. ها خيار مقطع، ضربوا لي على هاد فليفله مقليه، زعما حنا القطاني مع هكا فليفله مقليه، دنجال مقلي، بطاطا مقليه. خلاص الشليضه ما هذاش عندي، ديك المطيشه وحده درتها في العدس، واخا راه مطيشه رخيصة هاد الايام. ايوا ها انتم عرفتي غزال هاد الحار هذا ديال السطار، ديال بحال ديك la sauce د معقودة، وماشي شي هو صراحة الهريسه زويونه مع القطنيه، هذا كينفع يمكن غير مع les sandwichs. المهم حار شوية كيدوز لنا الماكلة. يا امي ها وعويصر، شوفوا البليصه فين كنعسو هكا، كنجبدو غير هكا في الارض وصافي. ايوا وصافي. هاد العصير ديال التشين زويون ورخيص، احسن من المشروبات الغازية. المهم مع الصهد راكم عارفين ضروري. هاد القريعات ديال سيدي علي بحال دابا ملي كيكون مادام على برا كيشريها، ملي كتخوى كتحتفظ بها وكتعمرها ديرها في الثلاجة. عاد حنا ما كنشربوش الماء بارد، والله سبحان الله انا الماء بارد ما كيعجبنيش. دابا ندير لكم شي tour، قولوا لي الا بغيتو ندير لكم شي tour، home tour، شي دويره في الدار. خلاص غادي نقول لكم خاصة بزاف د الاصلاحات. المهم انا دبانيت وصافي، باقي خاصني نجيب ال plombier لداك الماء غير كيشرشر. قال لك خاصو واحد الماكينة ما نعرف بشحال، 80 درهم ولا هذا. يا اختي ملي جيت لهنا وانا كان جبت ال électricien عطيتو تقريبا 80 درهم، ومع داكشي المعدات بقى لي عاوتاني هاد ال plombier شنو قال لك، عرفتي فيها بزاف ديال ها الخبيز، شتيو خبيز ديال الصراحة. ولدي راه مزبط علينا، قال لك ما تصورينيش وانا زبط. قلت له راه الراجل عادي كيتصور زعما عادي، ماشي بحال المراة، يعني الراجل خاصو يتغطى من التحت يكون لابس. ايوا لا نديرو له خاطر، ما نقولوش لا. يا كتوته كي جاتك الغديوه وزو خبيز وديروا، هما كيبغيو هاد العديسه مع بطاطا مقلية ياك. القطنيه ضروري كنديروا معاها بطاطا مقلية باش كدوز لهم، بالصحة والراحة. ها كيعجبكم الغدا مغربي ولا ياك؟ المطبخ المغربي الحمد لله يناسب المزلوط ويناسب الأرستقراطيين. كبينا العصير. ها الفيديو ما حيكون مختلف، مختلف فيه انه كبيتي العصير. لا، عرفتي شنو؟ تنشري احبائي الرحيمون، تنشري داك stand اللي فيه هذا مزيان. انا كنقلب شي واحد يكون فيه شي برومو، ايوا وناخذو باش تبقاو تعيشوا معانا. يعني هكا نحط stand وتبقاو تشوفونا جالسين تناكلو، تشوفوني كنغسل الميعنات، تشوفوني كنطيب، تشوفوني كنصيف، شي روتيني يومي. ندير لكم شي روتين اليومي نبلبلوها. بحال وحده قالت لي خاصك ديري شي فضيحة باش عاد تشهري. قلت لها الله ينجيني من الفضائح. لا لا حبيبه ديالي، حنا نخليو شي حاجة اللي زوينة اللي مشرفة ترفع الراس. نحن لا نلهث وراء المال، لا الحبيبة ديالي، نحن من نصنع الماده. الا غنصنعوها بشي حاجة اللي فعلا هذا، اما لا غادي نديروها غير بالشوها ولا لا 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 لا، بلاش. هذا حبيبه راه الله قد يغفر ما بينك وبينه. يعني اما اللي تحطي راسك وتفتحي راسك، هادشي راه ارشيف. غيجي واحد النهار الناس راه غتبكي وتندم على هادشي اللي راه جالسة كتخلي. فهمتي؟ يعني بحال كتسجل كلشي كيبقى، يعني اش عندك ما تمسح؟ الناس راهم كانوا ممثلين ديال البيض كحل وشنو سميتو وتابوا. يعني كان داك المشاهد اللي كانت راكم عارفين داك الافلام ديال noir et blanc راه كانوا، اش غادي نقول لكم، راه كفاس يمكن من دابا، ما دابا راه شويه. عرفتي راه شحال منهم تابوا؟ قال لك بغاو يعطيو اموال الدنيا كيديروا يمسحوا لهم داك الافلام ديالهم ولا هذا، وما قدروش. وعاد هذاك راه غير تمثيل، ماشي عاد الواقع ولا هذا. ها حبيبه ديالي، احنا شي حاجة اللي مشرفة وشي حاجة اللي في الحدود وتحت الضوابط ديال الدين ديالنا وديال المبادئ ديالنا، مرحبا بها. لا غير هذا، لا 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 لا، غير بلاش. كيف جاتكم الطبخة؟ هما ذاقوها. هذا شنو هذا؟ العديسه؟ العديسة المغربية، بطيطة مقلية، خيار وفلفلة. مقليه. كتعجبكم فلفله مقليه؟ أيه. كتعجبك؟ حيت ما كنتوش كتبغيوها. دابا عاد فاش نديهم la piscine ندير معاها شي مطيشه محمره. شوفوا حطيت لهم فوق ميكا. اختي ما بغيتش نحط في المناديل، نقتصدوا شوية. ديك الميكا راه هذا عندي ديك السليلات الصغيورين اللي بحال هادو ديال هادو زوينين. اشتريهم من أبو جلود. بوجلود من نهار الصيف، ما نهار الصيف عند واحد تيبيعو مرخاصين 10 دراهم. دابا انا بغيت ناخذ عنده شي وحيده عاوتاني.